باش يجيب البلاسيبل ديالو. هذا نوتر اكزومبل سي اون روس، هي واحد لاطابل دونك عندك لي زونتري ديالك، و ابخي افوار ديتيكتي لي زونتري بحال اكزومبل لو رولمون راه كان واحد لي اكس و يكغيك كتحسبوهم ولا حاجه بحال هكا باش تلقاو ديوغي دي لا شي بارامتر جو سوفيان بلو بحال هكا. دونك كان هذا واحد لو ديبي. سا روفيان شحال هادي هاد لا ميثود ديال لي طابل كانوا مكتوبه كاريمون فيهم دي طابل بزاف ديال لي بارامتر، مي غادي تبان لكم بان الناس فيها بزاف ديال لي كونترانت، حيت اون فوا تبدل الكانون، اون فوا تبدل لي مونيسيون ديالك خصك تعاود لي كالكول من الاول، سي بوكو دو ترافاي. لا سكوند لو سكوند في ماركون اللي عاون بزاف في الديفلوبمون ديال لي زورديناتور هو واحد ليكسبلوزيون ديموغرافيك اللي عرفت لي زيتازوني في 19 سيكل على ود ليميغراسيون. كانوا جاو الناس بزاف وكانوا بغاو يديروا لك الاحصاء. الى عقلتوا في المغرب العوام اللي فاتوا كان دار واحد الاحصاء كبير، يعني كتحسب شحال من واحد كاين، شحال من واحد مزوج، كل دار كل فوي شحال كاين دار. كان دوك لي ستاتيستيك ضروري يعني باش يديرهم صافوني شي 5 ans. من تما حاولت واحد لونيفرسيتي جو بونس ديال ايوا انها تعاون لو مينيستير ديال الميريكان ديك الوقيته على انهم يديروا هذا الاحصاء. ومن تما بداو لي زورديناتور اللي كيخدموا بدي كارت اللي فيهم تقريبات. دوك لي كارت مثلا كل واحد كتعرفوا واش مزوج ولا لا، عنده تقبه في هذه البلاصه، واش عنده دراري ولا لا. ودوك لي ديفيرون ترو اللي كاينين في لاكارت فيها لانفورماسيون كامله ديال الواحد، وكتبروسيسا وسط هذيك لا غروند ماشين. لا ماشين كتكون كبيره، كتكون شاده مثلا اون شومبر كامله. وهاد القضيه سا بيرمي دو رياليزي واحد لوبيراسيون اللي كدار على 10 سنين في عامين، و دي مليون دو دولار اون ايتي ايكونوميزي. ومن تما بداو الناس كي ils ont été motivés par computing en général, le calcul fait par les machines plutôt que par l'homme. وبداو les investissements كيبانوا de plus en plus. هاد لي دو الناس اللي بداو يخدموا على هاد لا ماشين تزادوا معاهم واحد لي سوسيتي وواحد لي انفستيسمون من هنا ومن و ils ont créé IBM. IBM هي لا غروند سوسيتي اللي كتعرفوا دابا. سي لا ميم هيستوار ان بو اللي وقعت الاش بي. هاولت باكرد اون فيت، هاولت سيتي كيلكان دافيد هاولت وصاحبه اللي كرياو واحد لورديناتور. ابخي لا ميم شوز لي انفستيسمون بداو كيجيو كيتشافوا بان سا ريزو بلان دو بروبليم. وتما اش بي و اي بي ام اون ايتي كريي دي سوسيتي اللي قدام بزاف، و ils ont vraiment marqué l'histoire اللي كنعرفوها كيف ما داروا. دونك اون غرو لي زورديناتور داروا باش يديروا دي كالكول اللي بنادم ما يقدرش يديرهم. دونك هذه اول حاجه. ديجا البلون جينيرال باش تعرفوا شنو كاين جو لي ديجا بارطاجي معكم. هادي سلايد غادي نعطيهم لكم، دونك مون فيت با دو سيت كاميون اللي يكونوا عندكم. ندير شويه ديال الميماج هنايا. هذا نسخه كامل. Voilà, donc qu'est-ce que fait un ordinateur? Un ordinateur essentiellement réalise deux grandes opérations, au moins des calculs. Des calculs de la puissance d'abord des milliards d'opérations par seconde, où il se rappelle des résultats. Donc, on a la partie calcul, la partie mémorisation. Les deux trucs les plus importants. Après, les calculs-là, c'est une machine, donc elle est exploitable par l'homme. À défaut, donc, elle ne sait faire que ce qu'on lui dit. Il y a deux parmi caractéristiques principales, mais ça commence à changer d'abord d'intelligence artificielle. Une certaine autonomie. Les calculs sont intérieurement construits dans les langages de programmation. Qui va chercher les calculs, les programmes, les langages de programmation, il y a un intermédiaire BIN ou BIN PC. Après les instructions et leurs types, pour commander à l'ordinateur, on a bien sûr recours à un langage de programmation. Ou le langage, ما كيفهموش ديريكتومون لورديناتور، سو واحد لو ترادكتور يجي بيناتهم اللي هو الكومبيلاتور. دونك ان لونغاج كيكون كومبيلي. الا كنتو كتشوفوا الزمور فاس راه كيخدم واقيلا بلينكس، كيدير واحد ا بوان اوت. ديك الساعه كتعطي واحد الفيشي بوان اكس، يكون عنده واحد الفيشي بوان سي اللي مكتوب بلونغاج سي، و ابخي كيكومبيلي باش يعطي الفيشي بوان اكس. الفيشي بوان اكس كيكون فيه غير البينار. هذاك هو لو لونغاج اللي كيعرف بي سي.
الا بغيتو تكتبوا غير بالبينار داك البروغرام ديالكم صعيب بزاف وطويل بزاف، راه باش يدير اديسيون راه دير شي نص هاد الكود. داكشي علاش تختاروا لي لونغاج. اون بو ديسكوتي هاد لابارتي هادي دابا غير شويه ديال الكولتور جينيرال، ما فهمتو سي با غاف، راه دابا ندوزو نيشان المعقول. مي مزيان يكون عندكم هاد الكاد. اون بو ديسكوتي اونتر في هاد اللونغاج هذا اللي عندنا جوج ديال الحوايج نقدروا نعطيوه، جوج ديال لي تيب ديال لي انستركسيون. عندنا لي انستركسيون ديكلاراتيف، سو سون دي سورت دي فيريتي جينيرال. ديك ديكلاراتيف راه كتسمع شي مرات لا اون ديكلار لا ديكلاراسيون. شنو هي كديكلاري؟ هي كتعطي واحد الفاكت، تقول ليه ها هي هذه كاينه، وكتكون ديريكت، في الغالب كتكون ديريكت هذه القضيه. ولي دوزيام تيب ديال لي انستركسيون تيكونوا امبيراتيف، وهادو لي سون بلوس انتريسون. هما سي اون سورت دو ريسيت، واحد لا ميثود اللي كتعطيها ليه، وكتكون اكريت واحد لوردر بيان بريسي. احنا نشوفوا بحال هاد لي ريسيت باغ اكزومبل لو بي جي سي دي لا راسين كاري ديال ان نومبر باش تلقاهم، راه كاينه واحد لا ريسيت كيتبعها وكيعطيك لو ريزولتا. من هنا غادي نقدروا نستنتجوا واحد الغون ديفينيسيون هما لي الغوريثم. لي الغوريثم جوستومون سو سون دي ريسيت، عندهم هاد لي 3 كارactéristiques suivantes. Ce sont des séquences d'étapes simples. واحد les étapes simples اللي خديتيهم indépendamment chacune بوحديتها. Ce sont des étapes simples. وعندهم واحد le flux de contrôle qui précise quelle étape va être exécutée et quand. Les هما les structures de contrôle il appelle tout c'est هما if for les boucles ou les conditions. هادو هما كيقول لك دير هاد l'étape هادي ماشي هادي ولا نقص لهادي. Le flux de contrôle. Donc كتكونترولي le flux ديال les instructions. وابخي خص ضروري يكون ان موين داريتي لو بروسيسوس. ما خصش يكون عندك شي حاجه انفيني باش تسمى الغور. دونك خص شي حاجه اللي غادي تحبس البروسيسوس ديالك. Donc, comment donc transmettre les recettes aux ordinateurs, sachant que ce sont des machines? Eh bien, justement, à travers donc, les langages de programmation, une fois que tu as bien l'algorithme qui fait le résultat ديالك, tu vas تشافوا l'ordinateur à travers le langage. Donc, en grosso modo, tu as dit le cours كامل. كاين historiquement جوج ديال نقدروا نديروا واحد جوج ديال لي زيتاب. هما واحد الوقيته كانوا دي بروغرام فيكس. دابا الكالكولاتريس ديالك اني با بروغرامر، عندها واحد لي بروغرام فيكس اللي كتعرف دير وما تقدرش تبدلهم. عاد كاين لي لوطر تيب هما لي بروغرام ستوكي، بحال دابا في بيسي تقدر ستوكي البروغرام ديالك في الاورديناتور وتبدلو وتخربق فيه كيف ما بغيتي. الوغ كو في الكالكولاتريس سي فيكس. مزيان نديروا هاد لا ديستانس. Après plusieurs étapes d'optimisation, la machine telle que كنعرفوها دابا فيها en général هي l'architecture ديالها. عندنا la mémoire. عندنا la mémoire. هاد la mémoire كيجيها دونك اول حاجه عندنا الانبوت هما les éléments d'entrée. Ce sont des informations data. نسميهم data. Les informations qui sont en entrée وكنعطيوها واحد البروغرام. يعني ملي كتكومبيلي انت البروغرام ديالك تيولي اون بينير او عندك واحد السويت ديال لي انستركسيون هنا في لا ميموار. ابخي عندنا جوج ديال لي كومبوزون كاينين في السي بي يو اللي هي سنترال بروسيسين يونيت او البروسيسور. عندنا الكونترول يونيت وعندنا لاريثميتيك لوجيك يونيت. هاد لاريثميتيك لوجيك يونيت سي اون كالكولاتريس كتعرف ديري لي كالكول. الكونترول يونيت سي كوم واحد الانترميديير اللي كدير لورد، كتقول ليه اشنو خصك دير تي كوموندي. دونك شنو كيدير هاد الكونترول يونيت؟ سي ان كونتور كيمشي لاول انستركسيون هنا كتصيفط ليه كيعطيها دونك بحال هكا. هذا هو لو فلو. كيقراها كيعطيها لاغيثميتيك الا ال او اللي غادي دير لي زوبيراسيون. اون فوا غدير لانستركسيون ديال لوبيراسيون تقول لي اوكي انا ساليت، كترجع ليه واحد الميساج وهو كيزيد وكي انكريمونتي هاد اللعبه هنا وكيمشي لا سكوند لين عاوتاني كتجي عنده. دونك كندير بحال هكا كتجي عنده انسي دو سويت حتى كتسالي. دونك كتسالي البروغرام في الغالب في لاكولاد فيرمون في الاخر هاد الميل. دونك ديك الساعه كتكون ساليتي انستركسيون كامله. كتعطى واحد لاوتبوت هو داك الريتيرن اللي كتكتبو في الاخر ريتيرن 0 باغ اكزومبل ولا ريتيرن ديال اي فونكسيون. اوكي وصافي سي كوم سا. دونك en grosso modo c'est comme ça que fonctionne l'ordinateur de nos jours. Là maintenant هذا هي l'architecture en général. دابا بلاصه ما نبقاو بزاف في لا تيوري ندوزو واحد ليكزومبل اللي هو الالغوريثم ديال الريزولوسيون ديال اون ايكواسيون دو سكوند دوغري.
ديجا غادي نديرو الالغوريثم غير لينا حنا، وابخي منين نقراو شويه لي ستركتور دو كونترول اف والفور وما الى ذلك نقدروا نكتبوه بالسي. مي دابا غير نديرو ان بتي رابيل بوغ سرابلي شنو هو كومون في rapidement bien sûr. Donc sachant que ax a ou b ou c غيكونوا عندك. Donc ce sont des paramètres اللي غيكونوا معطيين. Par exemple انت تكتب واحد لا فونكسيون اللي غادي تحل لك هاد ليكواسيون، وهاد a ou b ou c يكونوا عندك هاد لي بارامتر اللي غتعطيهم في لونطري. كل ايكواسيون شنو عندها. ابخي كتحسب بيان سور لو فامو دلتا. هذا سي ان الغوريثم. دونك دابا اول ايتاب هو تفهم انت الالغوريثم افون دو باسي نيشان على البروغرام. كتحسب دلتا بي كاري مون 4 سي وهادي كتعطيك 3 كا سوا بوزيتيف. هو لو كا غادي تكون عندك سوليسيون في ار هي موان بي بلوز او موان لا راسين دو دلتا على جوج ا، اولا كتكون نول ديك الساعه تيكون عندك حل واحد اللي هو موان بي سور 2 ا، اولا كتكون نيجاتيف ديك الساعه تيكون الحل في سي ولي دو سوليسيون هما موان بي بلوز او موان اي la valeur absolue de la racine de la valeur absolue de delta sur 2 a. Voilà, هذا c'est un algorithme. غنشوفوا واش كيحقق كاع دوك لي كاركتيرستيك اللي شفنا. اول حاجه سي اون سويت ديتاب سامبل، الا شدينا شاك ايتاب بوحدها نديرو سي دو سامبل كالكول. ابخي عندنا كيلكو شوز اللي غادي تنقز لينا واحد ديتاب ولا غتقول لك سير لهنا ومشي لهنا، هي لو سيم ديال داتا. هي هذه الا لاحظتوا التفرع هذا كيقول لك تمشي من هنا مشي من هنا مشي من هنا. Donc la deuxième caractéristique a été vérifiée. Au troisième mois, la dernière étape, il y a les deux solutions. Il faut que tu aies les deux solutions, c'est lisse. Donc ce n'est pas quelque chose qui est infini, mais c'est bien un algorithme. On a la condition de ça. On va permettre de terminer ça. Donc voilà, un exemple de l'algorithme. La même chose, on peut donc l'algorithme du PGCD. A, c'est BQ plus R. Chaque étape, il suffit de calculer le déterminant. Bien sûr, c'est simple, la division est primaire. Après, l'étape limbad, je vous dis B, vous voulez dire le dividende, ou R, le reste est quand vous voulez dire B, et qu'on a R prime, je dis, et ainsi de suite, jusqu'à avoir un reste nul. Donc, si vous voulez R égale à 0, quand on a le dernier reste non nul, pour aller, tu connais, B. Donc, هو بي في داك لوكا. دونك هو اللي كترجع. دونك سا سي ان الغوريثم فاش كيحقق كاع لي 3 كاركتيرستيك. عنده واحد لا كونديسيون دو فان اللي كيولي ار ايكال ا 0. سي اون سويت ديتاب سامبل وكتقول وقتاش تحبس وقتاش لا. هادو اكزومبل ديال الغوريثم. هذا سي ان الغوريثم. هاد جوج هادو. واخا نكملو. دونك لونغاج سي. علاش نقراو لونغاج سي؟ صافي تولي عندكم في مقرر، وحيت بزاف ديال لي لونغاج بعد منه تبازاو عليه. سي دو لوا لونغاج هيستوريكمون لو بلوز امبورطون اللي خصكم تعرفوا. تصايب في الستينات وعليه تبازا تصايب لي سيستيم ديكسبلوطاسيون الاولاني اللي هو يونيكس. ويونيكس حد الان راه هو لا باز ديال كلشي، حيت التليفونات ديالكم راه مصايبين اندرويد راه بازي على يونيكس. لينكس هو واحد السيستيم ديكسبلوطاسيون كلهم بازي عليه، وماك او اس ديال ابل راه بازي على يونيكس. هذا هو السيستيم ديكسبلوطاسيون لو بلوز امبورطون حيت هو الاولاني. ابخي ويندوز جا من بعد وربحوا في البوبولاريتي، مي في لامبورطونس راه يونيكس. جو بونس كو اون شيفر غتلقى دابا لو نومبر ديوتيزاتور ديال اندرويد مجموعين مع ماك مع لينكس اصلا كامل. وكيلكو بروبريتي. c'est un langage بعدا de bas niveau ou c'est un langage qui est compilé ماشي interprété. الفرق بيناتهم هو ان لونغاج كومبيلي في الغالب حتى كيشد الكومبيلاتور كاع لي انستركسيون كيترجمهم من فوق حتى لتحت، الوغ كو انتربريتي لا كيمشي دقه وحده وحده.
Par exemple, Python راه interprété. Ou c'est un langage qui est généraliste. علاش généraliste parce qu'on peut l'utiliser dans les domaines. Le développement ديالو ما كانش عنده شي هدف بالضبط. Alors que par exemple HTML راه مديور pour le web. C'est un langage qui est orienté pour le web. Ou le SQL راه مديور pour les bases de données. ماشي c'est pas généraliste. Java, Python, C, ce sont des langages généralistes. Les applications ديالهم bien sûr qui تشوف بزاف ديال الحوايج. ما عندوش واحد الغماسميات ستاندار. هادي غادي تشوفوها في الشابيتر 6 l'allocation dynamique. انك ملي كتالوي ديناميكمون لا ميموار ما عندكش شي حاجه اللي غادي تمحي لا ميموار اوتوماتيكمون، انت دير مانيوالمون يكفي انك تمسح لا ميموار. مي هادشي حتى الشابيتر الاخراني يولي تري ادابتي aux applications embarquées. Par exemple, les applications embarquées ont des produits ou là du matériel, des gadgets qui sont pas, ce sont pas des ordinateurs, mais de but bien spécifique. Par exemple, les cartes Arduino, ce sont des microcontrôleurs durant la robotique. Arduino, il est très proche du langage C. Donc, je dirais, قريب بزاف langage C. على ود أن هاد لا كاركتيرستيك هذه أنه adapté aux applications embarquées. Les دابا نبداو أول vraiment élément مهم في اللونجاج. وأنا جو conseille de faire attention شوية. هنا غنبداو vraiment في اللونجاج. جو بونس أهم définition اللي كتجيني في هادشي كامل هي الفاريابل. Donc les variables. La variable نقدروا دابا لحد الآن ناخذوها كاز ميموار. سي اون كاز في لا ميموار. دونك إلا خدينا ملي كندويو على لا ميموار ما كندويوش على الديسك دور أو على رام، كندويو على لا رام. لا رام اللي هي راندوم اكسس ميموري هي اللي غادي نخدموا فيها ملي البروغرام ديالك تيكزيكوتا يعني اون كور ديكزيكسيون. لا ميموار اللي كتستعمل بور ستوكي لي فاريابل هي لا رام. صافي هادشي اللي غادي تعرف. غادي ندير ان بتي شيما بور كاركتيريزي لا رام. دونك تقدروا تخيلوا لا رام بحال هاد الماريو اللي مصور فيه بليزيور كاز بحال هكا ان طابلو. فوالا نقدروا صافي. نقدروا نعتبروها بحال ان طابلو كوم سا. باغ اكزومبل هذه لا غام اللي كتشوفوا هنايا. اون فاريابل هي واحد البلاصه في هاد لا غام. دونك ملي كتديكلاري اون فاريابل كوموندي ملي كتكتب باغ اكزومبل هنا جو برول ان بو لي زيتاب. دونك غنديكلاري واحد لا فاريابل بحال تكري واحد المجر بحال تكري واحد المجر في هاد لا غام. المجر صافي دير واحد البلاصه واحد الكاري. هذا راه بلاصه واحد البيت انت ملي كتكري هاد لا فاريابل. باغ اكزومبل عندك بزاف ديال المجورة اللي عامرين دي بروغرام مثلا بحال النافيغاتور ديالك ولا سبوتيفاي ولا شي حاجه، وهذوك راه كيشدوا لا رام. مثلا هاد البلايص اللي دارت بحال هكا فيهم دي تريس سي البلايص اللي سون اوكوبي. ملي كتكتب هاد ليمون هذا لو سيستيم ديكسبلوطاسيون غيمشي يقلب في لا رام على شي بلاصه اللي خاويه كافيه باش تسبوكي هاد الفاريابل اللي بغيتي انت. دابا غادي نعتبروا بان انت غياخذ لك ان كاز سي با سا نورمالمون تاخذ 4 مي هادشي من بعد نقولوا بور دابا انت غياخذ لك اون كاز. غادي يقلب مزيان البيسي وغيشوف واحد البلاصه اللي خاويه باغ اكزومبل هنا غادي يريزيرفيها ويخليها لك انت. دونك الفاريابل غادي تكون عندك هاد البلاصه هادي فيها واحد 3 ديال لي كاركتيرستيك برينسيبال اللي هما عندها ان نون. لو نون هو بيان سور السميه اللي عطيتها ليها انت، اما لورديناتور تيعرف غير لادريس ديالها. غير ملي كتعطي ديك السميه هو كيعرف انك تدوي على ديك لادريس بالضبط. عندها لادريس ديالها وعندها لو كونتوني ديالها.
نحاول illustrer les trois éléments. دونك هنا غادي نعتبروا واحد الكونتوني اللي نيول، دونك زيرو فيها زيرو، عندها واحد السميه ا، وعندها واحد نديروها بحال ايتيكيت كومسا، وعندها واحد لادريس اون لونغاج سي كنرمزوا ليها بحال هكا او كوميرسيال هي لا توش ان اللي كاين عند الكلافي و ا. ملي كتكتب في لونغاج سي هاد الانستركسيون سافي دير كترمز لادريس دو ا نون با لو كونتوني دو ا، الوغ كو ا بوحدها كتعطيك لو كونتوني ديالها. وهاد لادريس كتكون سي ان نومبر اون هكزاديسيمال بحال هكا 6 5 3 شي حاجه شي تخربيقه اون سي با. هادي كتعطيك البلاصه بالنسبه للبيسيس، هي البلاصه فين جات ا في لا ميموار، ابخي ا هو لو كونتوني ديالها في اللونغاج سي، ا هو لو كونتوني و ا هو لو نون. دونك عندنا لادريس نحاول نلوستريها بحال هكا. دونك هادي سي لادريس، هذا سي لو نون، وهذا سي لو كونتوني. ما كيبانش هاد الصفر، لا هو لو كونتوني. وشنو كاين داخل في المجال اونتر بارونتيز حيت لا اعتبرناكم اتون انامور. دونك جو ريكابيتول، عندنا لادريس، عندنا لو نون، وعندنا لو كونتوني. دونك لادريس او كوميرسيال ا، لو نون هو ولا تستعمل في البروغراماسيون باش ترمز لو كونتوني، ابخي شنو لا فالور ديالها اللي كاينه داخل هي زيرو في هذا الكا. دونك سي سا اون فاريابل، هي واحد لا كاز ميموار اللي كاركتيريزي داكشي اللي شرحنا دابا. ان نون، اون ادريس اي ان كونتوني، و elle est utilisée pour manipuler les données des entrées et des sorties. يعني انت في الاول ما تبغي تعطيه واحد لي دوني اون اونتري، باغ اكزومبل في لو كا ديال البولينوم ا اكس كاري بلس بي اكس زائد سي، غتبغي تعطيه اون اونتري لي فالور ديال هاد ا وهاد بي وهاد سي. ديك الساعه تستوكيهم فواحد لي فاريابل، تحتاج دي فاريابل بور فير سا. ابخي ملي تسالي وغادي تلقى لا سوليسيون باش تعطيه لو روتور، غتحتاج واحد لا فاريابل اكس غتستوكي فيها لو ريزولتا. دونك هادشي اللي كنعنيو به ملي كنقولوا elle est utilisée pour manipuler les données des entrées et des sorties. بيان سور هادشي كامل خصو واحد القانون، واحد لا ريغل اللي غادي تحترمهم بوغ اورغانيزي هادشي. ما يمكنش دير في اي مجال شنو ما بغيتي، ضروري دير سراول بوحدهم والتيشيرتات بوحدهم اكسيتيرا اكسيتيرا بوغ بيان سورغانيزي. ما تخلطش كلشي في بلاصه وحده، حيت البيسي ما كيعرفش يتادابتا، كيعرف غير هادي ولا هادي. دونك تخربق ليه شي حاجه ما يمكنلوش يخدم. داكشي علاش لونغاج سي عنده واحد لي ريغل، اي لونغاج اون جينيرال فيه دي ريغل. وكاع l'un des langages les plus sévères هو السي، حيت il est très primitif. كل ما كتقرب للبي سي يعني دي لونغاج اللي قراب لا ماشين مشان ليك انت، كل ما لي ريغل تيكونوا صارمين كثر. والسي راه شويه صارم، داكشي علاش تيقولوا صعيب، فريمون تهبط النيفو ديال البي سي معاه. دونك لي تيب هو واحد l'ensemble de valeurs caractérisées par un nom et des opérateurs. بحال قلتي مجموعه، بحال قلتي ان جروب اللي كاين اللي شفتو في الجير. غنبداو باول تيب اللي هو دو لوان اللي غتستعملو لو بلوس، هو لو تيب اونتي. لو تيب اونتي il représente l'ensemble des entiers relatifs. هو l'ensemble Z، يعني les nombres positifs 1 2 3 4 حتى l'infini، moins 1 moins 2 حتى l'infini avec les deux éléments neutres اللي هما 0 و 1. وعندنا واحد 5 ديال لي زوبيراسيون اللي هما الزائد، ناقص، multiplier، القسمه ومودولو. Par exemple, dans l'écriture A كتساوي B Q زائد R، كاع هاد لي نومبر اللي كاينين هنا ils appartiennent à Z. دابا ملي كتسمعوا لا ديفيزيون كتقولوا سي ان نومبر اونتي ناتورال، كيديك شويه ديرونجي. مي هاد لا ديفيزيون هادي اوكليديان سي اون ديفيزيون اونتيير، كاع لي زيليمون ديالها ما فيهمش لا فيرغول. حيت هنا عندنا لو كوسيون عندنا لو ريست. عاد نشوفوا لوطخ ديفيزيون اللي هي لا ديفيزيون ريال اللي ديك الساعه كيكون فيها لا فيرغول. Q هو لو كوسيون اللي كيجي من لا ديفيزيون دو A par P. On l'obtient comment؟ Donc عندنا A كتساوي BQ plus R. Supposons A هي 12 و B هي 7. Donc ندير لا ديفيزيون واحد ريست 5. دونك هذا هو A ديالك، هذا هو B ديالك، هذا هو Q، هذا هو R.
باش يكون عندك ديجا هذا ليكزومبل هذا مهم بزاف فيه تقريبا كاع لي زوبيراسيون اللي تحتاجو وصافي اون فوا تفهم هذا اي كتابه اللي فيها لي زوبيراسيون بعد في السيستم ما تلقاش فيها مشكل. دونك مزيان تبعوا دابا مزيان. دونك الا اتفقنا لحد الان عندنا 12 7 1 5 كل واحد شنو هو عندنا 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 كيو عندنا بي بوغ افوار. دونك الا بغيت ندير واحد الانستركسيون في اللونغاج سي اللي تعطيني الكوسيون راه هي هذه على بي. ملي كتكتب سور بي ال l'arithmétique logique unit كيف ما وليتكم كدير هاد لوبيراسيون ولو ريزولتا ديالها هو الاوتبوت ديال هنايا. وديك الساعه داك الاوتبوت كاسكو تو بو فير بعد مور هاد ليكريتور داخل وسط البيسي راه تصايبات لوبيراسيون. دونك انت شنو تقدر دير tu peux soit stocker donc stocker هاد لو ريزولتا dans une autre variable. ديك الساعه tu vas créer واحد la variable q. D'abord on peut se permettre de créer des variables parce qu'on a défini ça. On va créer واحد la variable q وغادي نحطو فيها مازال ما نقولش لك كيفاش غنديرو هاد لو ريزولتا. دونك a/b كتعطيك لو ريزولتا د لا ديفيزيون اونتيير اللي هو لو كوسيون ونقدروا نحطوه في واحد لا فاريابل كيو. الا اتفقنا لحد الان نقدروا نقول لكم كيفاش كنحطوه. دونك باش تحط شي حاجه في واحد لا فاريابل دونك شنو هي كتحط داكشي اللي على اليمين. دونك هاد الشيء هذا اللي على اليمين كنحطوه في داكشي في البلاصه اللي كاينه على اليسار. يعني كتشد هاد لو ريزولتا اللي كاين هنا وكتحطو في لومبلاسمون ميموار. دونك كنشدو لادريس يعني لادريس ديال دي كيو بي ديالك تيشد لادريس ديال دي كيو كيحط فيها هاد لو ريزولتا. دونك بيان سور لو ريزولتا هو هذا هو الكوسيون بلوتو. دونك كنكتب هنا كوسيون باش ما نخلطوش هنا. دونك هاد لو كوسيون غادي نحطوه هنا. وباش دير هاد العمليه كتسمى لافيكتاسيون. لافيكتي ce qui est à droite à ce qui est à gauche كنستعملوا le signe égal. Donc هذه ça s'appelle affectation. Donc انت ملي كدير هاد l'écriture ديال Q reçoit A sur B, tu affectes le résultat de l'opération à droite qui est bien sûr la division entière. Donc le quotient de la division de A sur B, je le stocke dans une variable que j'ai désiré appeler Q. Donc انا بغيت نسميها Q، نقدر نسميها شنو ما بغيت. غير سميتها Q pour convenience. Faites le quotient qui donne. Après, pour avoir le reste, donc, on peut soit la stocker, donc à part de la variable, pardon, donc on sur B, on peut soit la stocker, soit l'afficher. Afficher un tennis. Pour afficher, quelle est la fonction qu'on va définir? Donc on peut afficher ça. On dit afficher A sur B. On va dire qu'il y a des et sachez juste qu'on peut soit stocker ça grâce à l'affectation, soit on peut directement l'afficher. Soit on peut l'utiliser dans d'autres opérations. Mais tu as affecté donc pour ne pas trimballer avec nous à chaque fois A sur B, quand je parle de la variable Q, ou des Q, il y a les opérations. Je ne sais pas si je peux A sur B, je vais Q. Et ça fait, j'ai stocké avec A sur B par de la variable. Voilà, d'abord, nous le reste. Le reste, nous un compte. Ah, c'est pas grave, on a une. Donc, 12 divisé par 7, c'est 1 fois 7. Le reste, c'est 5. Donc, ça, on dirait que l'on a pas. Donc, هذا هو A, هذا هو B, هذا هو le quotient, وهذا هو le reste. إلا بغينا مثلا لو ريست ديال هاد لوبيراسيون شفنا كيفاش كناخذوا لو كوسيون A سلاش B، مي إلا بغينا ناخذوا لو ريست A pourcentage B. Donc A ولو سين ديال pourcentage راه كاين في الكلافي ديالكم حدا M à droite normalement.
هادو A pourcentage B كتقرا A modulo B. في l'arithmétique le modulo كتلقى به le reste. كتلقى به le reste ديال le premier nombre divisé par le deuxième nombre. Le premier nombre هو اللي كاين le plus à gauche, le second هو اللي كاين في l'autre côté هو B. وفي هذا لو كا غيكون A modulo B هو 7. فهو 5 بلوتو و5 في هذا ليكزومبل هذا. Tu vois la même chose, on peut soit stocker ça dans la variable, dès que ça R reçoit, donc on affecte à ce qui est à gauche, ce qui est à droite, A, pourcentage B. On peut soit afficher ça directement. En général, les deux grandes opérations qu'on va dire tout au long du cours. Donc, soit affecter à la variable, soit afficher. Donc, ça va afficher directement A modulo B. Ou comment afficher, bien sûr, on chauffe un peu. Donc, ce qu'il faut retenir dans cette sheet, un Q est le quotient de la division de A par B, mais on l'obtient par la syntaxe A divisé par B. Ou R est le reste de la division de A par B, on l'obtient par la syntaxe A pourcentage B. Et on peut réaliser deux trucs. Soit on peut stocker ça dans une autre variable, le résultat, Q ou R, Q nourrissons. On peut afficher ça directement grâce à la fonction. Et le type entier, donc l'ensemble des nombres Z. Donc, il a donné un mot, donc je n'avais pas d'accord. Donc, faire l'ensemble Z plus les opérations. Plus, moins, multiplier les étoiles, diviser au modulo. هذه المجموعة كاملة في لونغات سي غادي نسميوها int. Int pour dire integers en anglais. انتم عقلوا على les trois premiers noms. هذا trois premiers chiffres. هذا ولا تستعملوا في لونغات سي. Donc pour déclarer une variable, ça veut dire باش تكري واحد البلاصة في لاغام اللي غادي تقدر تستوكي لك واحد لا فالور اللي كاينه في لونسومبل زاد وتقدر دير بها دي زوبيراسيون من هاد الخمسه. باغ اكزومبل باش تشري هاد البلاصه هادي وتسمى عندك الفاريابل دو تيب انت. لا سانتاكس هي هادي كتكتب اي ان تي انت كتزيد عليها لو نون. دونك شنو بغيتي تسمي ديك لا فاريابل وكتسالي بوان فيرغول. دونك هاد لا سانتاكس هادي كتسمى لا ديكلاراسيون. ممكن نقول لك ديكلاري اون فاريابل سي سا هي انك تشري واحد البلاصه في لاغام ديالك كتخدم بها واحد الكونتوني تقدر تعمرو كيفما بغيتي وتقدر دير بها دي زوبيراسيون مع واحد لي فاريابل اخرين. دونك النون ديال لا فاريابل اكزومبل الا درنا ان اكزومبل int x. هاد l'instruction exécutée le résultat ديالها شنو غادي يعطيك؟ le résultat ديال هادي supposons هادي عندك رام هاد البلاصه عامره مثلا عامره هادي خاويه غادي هنا غادي يكون عندك لا فاريابل. دونك عندها واحد هاد البلاصه هادي عندها واحد لادريس نقدروا نرمزوا ليها لادريس ديال اكس وعندها واحد ليتيكيت كيعرف بها هو لادريس مي انت كتخدم بها في اللونغاج ديالك وعندها واحد الكونتوني في الاول كدير قبل ما تافيكتي ليها حتى حاجه كيكون الياتوار. سا ديبون هاد لاكاز شنو كان فيها افون شنو هو البروغرام اللي استعملناه قبل يمكن ديك لا فالور كتكون تما ان توكا الي الياتوار. دابا وي مزيان ها انت قديش ديكلاري واحد لا فاريابل مي بغيتي تعمرها تعطيها واحد الكونتوني. هذا هو لانتيغي من هادشي كامل هو انك تعمر ديك لا فاريابل بواحد الحاجه اللي بغيتي انت. هذه هي الاكسبتي سي بون. دونك باش تعمر هاد لا فاريابل هادي كنستعملوا هذاك الشيء اللي قلت لكم قبيل لافيكتاسيون. بور افيكتي جو رابيل كتعطي اغوش يعني اول حاجه كتكتب هي البلاصه في لا ميموار اللي بغيتي تعمر يعني انمجر لا ميموار بغيتي تعمر. ابري كدير ايغال و ادغوات ديال ايغال كدير داكشي اللي بغيتي تعمر به. باغ اكزومبل بغيت نحط فيها 7 سوبوزون بغيت نحط فيها 7 غندير اكس غوسوا 7. هاد ماشي ايغال هاد ايغال اما كتقراوها ايغال عفاكم نقراوها غوسوا حيت ايغال عندها واحد لا سانتاكس ديالها تنشوفوها من بعد.
هاد اكس reçoit 7 دونك اون فوا يوصل دونك ملي دار هاد غنفترضوا هاد ليطا اللي كاين في لاغام هو هاد لا فلاش هنا يعني يلاه اكزيكوتا هاد ليطا ملي غيدوز هاد ليطاب هادي دونك اكس reçoit 7 غادي اكرازي داك الالياتوار اللي كان قبل وغادي يخليها 7 دونك فوالا هاد لي دو لين اللي شفنا الان انت اكس و اكس reçoit 7 هما اللي عطاونا اون مانيبيولي ا بو بري كاع لي كاركتيرستيك اللي شفنا لا فاريابل ا ترافير اكس و انديريكتومون لادريس اللي استعملنا هاد اكس هذا دونك ملي كريتي لا فاريابل عمرتي لو كونتوني ديالها بسبعه دونك غروسو مودو هادوما هادي سي كومون اكسبلواتي اون فاريابل مي با كو سا مثلا نزيدو نكريو واحد لا فاريابل y دونك شنو غيوقع ملي غنزيدو نكريو واحد لا فاريابل y ها هي مثلا هاد البلاصه خاويه غتولي عامره y عندها واحد لادريس اللي هي لادريس ديال y كونتوني لي الياتوار لحد الان دونك ملي وصلنا ليكزيكسيون لهنا البروغرام ديالنا ابخي غادي نعطيوها واحد كيف ما عطينا الاكس 7 نعطيوها مثلا 5 دونك y لا سانتاكس غتكون هي y reçoit 5 ملي غنوصلوا لهاد ليطاب الياتوار غادي تمسح وغادي تبلاصتو ل5 هنا نديرو واحد القضيه اللي بعد خطرات كتجيكم يمكن بيزار الا ما عمركم بروغراميتو هي تبان لكم هاد الكشابه هادي اكس reçoit اكس بلس y انتبهوا هنا سي تري امبورطون غادي تحيد لكم بزاف ديال اللبس نقول او كيفاش اكس كتساوي راسها زائد حاجه اخرى جوستومون اول حاجه كان خصك تعرف بان ايكال ماشي هي التساوي كنتي كتعرف ديجا مي بليتو لافيكتاسيون هذيك تسمى افيكتاسيون يعني هاد البلاصه اللي كاينه على اليسار يفو لا تريتي كوم ايتون ان اوندروا في لا ميموار يعني هاد البلاصه هادي اللي كاينه هنا في لا ميموار ابخي هادشي اللي كاين على اليمين يفو لو تريتي كوم ايتون كونتوني الا عقلتو لا فاريابل سي با كو لا فاريابل اللي كتعرف راه فيها ثلاثه ديال الكاركتيرستيك دونك على اليسار كنعتبروها كوم اونتر كيمي بلاصه في لا ميموار وداكشي اللي على اليمين كنهضروا اون بلوس كو فالور الكونتوني داكشي اللي فيها الداخل يعني شنو كنقولوا في هذا السطر الترجمه ديالو الحرفيه عافاك سير البلاصه اللي فيها اكس اللي فيها ليتيكيت ديال اكس وحط فيها الكونتوني ديال داك اكس ومزيود عليه الكونتوني ديال داك ايكغيك يعني غيمشي البلاصه اللي فيها اكس هو كيعرف غير لادريس ديالها دونك غيمشي دونك وغيمشي على اليمين ديك الساعه شنو عنده في اليمين عنده اكس دونك غياخذ الكونتوني ديالو 7 وغيمشي عاوتاني يلقى زائد دونك غيدير عمليه ديال زائد كيعرفها راه عنده في وسط اللونغاج وغيزيد عليها 5 اللي هو الكونتوني ديال ايكغيك ملي غيلقى هذا لو ريزولطا اللي هو 12 غيمشي غادي يحطو عند لافيكتاسيون دونك اون فوا لقى 12 هنايا غيمشي غادي يحطو في اكس وهاد لوبيراسيون شنو غدير داك السبعه اللي كان شحال هادي في اكس غادي تاكرازا ما غيبقاش وغيولي 12 هذا هو الريزولطا ديال هاد لا لين اكس وكتقرا اكس reçoit اكس زائد y لا بروميير شوز اللي كدار هي الكونتوني ديال اكس كيتزاد على الكونتوني ديال y لو ريزولطا اللي هو 12 غادي يمشي تافيكتا في داكشي اللي كاين على اليسار اون سون فو داكشي اللي كاين على اليسار شنو ما كان يقدر يكون شنو ما كان سو يكون غير ديجا ديكلاري وراك كاريه ديال اكس فيه هاد لي بروبريتي كاملين راك ديكلاري وراه ديال في البروغرام دونك كتقدر تحط فيه واخا كاين هو على اليمين دونك اول حاجه كدار هو هادشي اللي كاين على اليمين غيشد الكونتوني القديم يتزاد عليه 5 وغادي تافيكتا في بلاصه في اكس هاد المره ديك الساعه اكس مورا هاد السطر هذا مورا السطر هذا شنو ما درتي باكس من بعد عرف بان الكونتوني ديالو راه هو 12 ماشي هو 7 راه هادي واحد ليكزومبل اللي زعما مزيان باش تفهم اون غو سي بارمي لي بيغ كال اللي غادي تلقى في لا مانيبيولاسيون في الاول ديال لي فاريابل دونك الا فهمتيها سي بون راك ناضي عافاكم الا كانوا لي كاسيون وقفوني وهضروا دونك حيدوا الميوت ديال الميكرو وهضروا معاه انا نحبس شويه باش غير 20 سكوند باش نلتقوا الانفاس ديالنا ونكمل
اوكي غنكملو نديرو شويه د الميلانج هذا. جو ريبيت هادشي راه غيكون اونجستري ويكون عندكم بعد بوغ فوار على خاطر ما كيضربوش. اون كونتينيو في لي تيب اللي كاينين. لو سيكوند تيب اللي غنشوفو هو لو تيب بوليان واللي هنا. وهاد لو تيب بوليان هو فيه غير جوج ديال لي فالور وفيه ثلاثه ديال لي زوبيراسيون. دونك لو تيب بوليان الا بغينا نرسموه غيكون عندنا نكبر غير دابا نرسموه. غيكون عندنا فيه جوج ديال لي فالور اللي هما فغي فغي فو. هادو لي فالور وثلاثه ديال لي زوبيراسيون هما لي زوبيراسيون لوجيك اللي كتعرفوا كنشوفوا في اوتوماتيزم جو بونس العام اللي فات بروميير عام اي او نو. فغي فو. دونك الا كانت عندك واحد لا ديكلاراسيون يعني واحد الديكلاراسيون قلتيها لي الا كانت فغي غيكون غيعطيك هاد لا فالور هادي يقول لك سي فغي او لا سي فو. باغ اكزومبل الا قلتي ليه 12 كبر من 15 سي فو. دونك لا فالور ديال هاد الديكلاراسيون هادي بوغ لا فيريفي راه كنستعملو اف مي ساشي كو هادي غتعطيك واحد لا ريبونس كي فوس. بيان سور ديك الساعه نقدروا نديروا لي طابل بهاد الاي و نون كيف ما درتو العام اللي فات. دونك فو مع فو غيعطيك فغي اكسيتيرا اكسيتيرا. مي غنشوفوا بان هادو اللي نقدروا نستعملوهم في لي كونديسيون. هذا هو التيب بوليان فيه جوج حوايج فغي فو اي او اي نون. ابخي عندنا لو تيب ريال. لو تيب ريال كيف بحال بالنسبه لو تيب اونتي. دونك عندنا انت لو تيب اونتي ريال عندنا بليزيور عندنا جوج ديال لي. دونك بور لو تيب ريال نديرو هنا عندنا جوج ديال لي تيب في السانتاكس ديال سي. عندنا بيان سور سي لونسومبل دي فالور اللي كاينين في ار puisque ils sont il y a une infinité de valeurs. وعندنا 4 opérations au lieu de 5. علاش دابا ما بقاش عندنا لو ريست puisqu'on n'a plus besoin du reste حيت لي ديفيزيون دابا غادي يعطيوك واحد لا بريسيزيون على بلاصه لو ريست. عمرو ما يعطيك ان ريست مي تعطيك واحد الكوسيون ديال كيكون رقم فيه الفاصله هما بلوس موان ملتيبليي و لا ديفيزيون. دونك هادو هما لي 4 اوبيراسيون اللي غادي تستعمل. وهنا في هذا ليكزومبل هذا اللي هنا كنحاول نلوستري الفرق ما بين لا ديفيزيون غيال اللي شفنا في لي زونتي ولا ديفيزيون هنا في لا ديفيزيون اونتيير ولا ديفيزيون غيال بسلاش. بجوجهم دابا تقولوا لي بان لي دو ديفيزيون كنرمزوا لهم في لونغاج سي بسلاش. هو كيفاش كيعرف الفرق؟ ملي كتقول ليه ا و بي كينتميو زد ديك الساعه سلاش غادي يعطيك لو كوسيون غيال يعطيك كوسيون اونتي يعطيك كوسيون في ان زد كوسيون اونتي. الوغ كو الا كانوا ا و بي في ار نقولوا ا et b كان هادي اي A et B appartiennent à R. ديك الساعة هو ملي دير لي 12 يعرف كو غيعطيك واحد لو ريزولتا اللي يكون بالفاصل يعطيك ان كوسيون كي ريال. دونك لو تيب ديال A et B اللي كتعطيه في لونطري هو اللي كيحكم على لو كومبورتمون ديال سلاش. دونك si A et B sont entiers alors la division slash représentera la division entière euclidienne. دونك بحال دابا 7 على 2 الا درتيها int A و int B دونك الا درنا بروغرام كوم سا pour être concret et donner un programme comme ça, donc int a. On peut bien sûr, oui, dans ma a reçoit A. Je donne int b reçoit lettre. Pardon, je les états. B reçoit lettre.
Après, درنا A sur B. Le résultat ديال هذا غادي يعطيك جوج. وانا درت العكس دونك غادي نعطيوها جوج. الا فيكتينا بي بجوج تبع على جوج تعطيك ثلاثة. علاش؟ حيت A و B int. دونك int ce sont les nombres entiers les nombres entiers اللي كاينين بزاف بوزيتيف و نيجاتيف اللي كاينين بزاف. الا درنا هذا البروغرام هذا ديجا خصنا نرجع هنا هاد لي نومبر ار في اللونغاج سي عندنا جوج دونك سوا فلوت نخدمو بفلوت. فلوت جات من فلوطون ان نومبر فلوطون ما عرفتش واش شفتوها في السي ام ان ولا مازال. لو نومبر فلوطون هي لا ريبريزونطاسيون ديال لي نومبر غيال اللي كاينين في ار في بي سي. بالخطاب دي نومبر كيكون عندهم واحد لا فيرغول انفيني. بيان سور ما عندكش اون ميموار انفيني باش تستوكي ان نومبر انفيني دونك خصك تحبس في واحد البلاصه. هذيك هاد لا كاركتيرستيك تخلي بان سيت ان نومبر فلوطون. وعندنا دابل. الفرق ما بين فلوت ودابل هو في لا بريسيزيون. فلوت يقد ياخذ مثلا جو مسميها كل شحال بالضبط 15 نومبر في مورا الفاصله. دابل ياخذ الدوبل ديال داكشي جوسكا 30 باغ اكزومبل مورا الفاصله. ما عقلتش على بالضبط الارقام كو دير لي فيديو مي هذا هو الفرق بيناتهم. غالبا نخدموا غير فلوت ما نحتاجوش دابل. دونك غنستعملوا فلوت كيف ما كان عندنا انت في لا سانتاكس pour le nombre entier. هنا عندنا فلوت. دونك غنمشيو لهنا هاد المره البروغرام ديالنا غادي نستعملو فيه float plus int. Donc on va créer float a au lieu de int a. Cette instruction, le PC là, on est en train de créer, on est en train de réserver de la mémoire pour un nombre qui est réel. On va affecter la même chose a تساوي 7. عاوتاني نفس الحاجه float b b تساوي reçoit 2. ديك الساعه تباع على جوج يعني A sur B plutôt. A sur B نفس الحاجة أنا نكتب A sur B بعدا. A sur B A تعطيك 7.0. هكا كنرمزو لأن نومبر ما عندوش واخا ما عندوش الفاصلة ولكن كنرمزو ليه بحال هكا 7.0 ديفيزي بار 2.0 وهادو الريزولتا يعطيك 3.5 وما كاينش لو غاست. هنا A بورسونتاج بي ما يمكنلكش تعطيك ايرور ما يمكنلكش ديرها. الوغ كو هنا A بورسونتاج بي تعطيك واحد. هادشي كامل على ود لو تيب. لو تيب هو اللي كيغوفيرني لو ريزولتا ديال السطر. فوالا جيسبيغ سي كلير الخدام. غنكمل. لو تيب اللي من بعد هما لونسومبل ديال لي كاركتير امبريمابل اي نون امبريمابل كيتسمى تشار. لو تيب شار كاركتير. Le type char pour dire caractère, où il représente l'ensemble des caractères imprimables et non imprimables. Qu'est-ce que ça veut dire non imprimable? Par exemple, retour à la ligne. Retour à la ligne, c'est un caractère, ou imprimable, ou chose que tu fais sur le clavier, c'est un caractère. Par exemple, les lettres, donc on a les lettres A, T, Z minuscules, ou grand A, T, grand Z minuscule, ou les nombres 0, 0. وكاع لي سامبول اللي كاينين في الشكل اللي تقدر تتخيل هما داكشي اللي مرسوم لك تما. لي كاركتير سبيسيو بحال اسباس روتور على لين تابولاسيون. تابولاسيون هي ديك طاب اللي كاينه حدا ا هذيك راه بحال اسباس كيكون فيها مثلا ثلاثه ديال لي زيسباس باش غير واحد. تابولاسيون عباره عن ثلاثه لي زيسباس مع و ان élément de cet ensemble est noté en syntaxe في langage C en le mettant entre apostrophes. يعني الا بغيتي كتكون واحد لا كونفوزيون في الخط لي نومبر. شنو الفرق ما بين جوج كنومبر كفالور نيميريك وجوج ككاركتير؟ en général pour différencier entre la syntaxe كدير بحال هكا اونتر apostrophe. دونك ملي كديرو اونتر apostrophe هي لا توش 4 لين في كلافي. Là on parle de 2 comme étant un caractère non pas comme étant une valeur, alors que 2 بلا والو راه كنهضروا ديك الساعه على هذا une valeur numérique. Pour illustrer ça on va créer deux variables.
Donc, la première variable est de type int. Donc, bien sûr, un type int, ça veut dire que l'emplacement des nombres entiers naturels. On a affecté les juges. Je pense qu'il est temps de recommander le raccourci. Donc, au lieu de dire déclarer بوحدها ou l'affectation بوحدها, تقدر تجمعهم بجوج في سطر واحد. غتجي غدير int a و سوا 2 ديريكتومون. فملي تدير هادي صافي راك نون سولمون tu as déclaré هاد الجنب هذا. Donc tu as déclaré البلاصه وعندك الميموار عندك واحد لامبلاسمون ميموار اللي تقدر تخدم به سميتو a و tu lui as affecté واحد لا فالور. دونك هادي هي اللي تبقى تستعملو زعما بلاش ما تبقاش دير جوج فورا رابورتير شويه الكود ديالك. ensuite غنكريو واحد لا فاريابل سي اللي تكون دو تيب كاركتير حتى هي يكون فيها جوج. غير هو هاد الجوج هذا خصك دير ليه بحال هكا سينو غتعطيك ايرور. باش ديك الساعه كترمز على جوج كوميتون كاركتير خصك ديرو اونتر ابوستروف. هادو سو سون دي ابوستروف. و لو تيب شار كيف ما سميتو باش لا سانتاكس هي سي اش ا اف. دونك شار سي هذا سي ان تيب دو كاركتير تيب اللي كيتسمى كاركتير اللي فيه كيف ما قلت لكم هذا الشيء كامل وما فيهش دي زوبيراسيون. Un ensemble, un élément de cet ensemble est noté en syntaxe de notation en mettant entre apostrophes. Par exemple, le caractère A est noté A entre apostrophes. L'ensemble de caractères ou ديك الساعه كان عندنا بزاف ديال لي كاركتير ما يمكنلناش نحطوهم في سول فاريابل. ديك الساعه غادي نشوفوا لي شين دو كاركتير هو طابلو ان طابلو اللي هما ان انسومبل كونتيتي دو كاس لا ميموار. بيان سور هادشي راه عنده شابيتر ديالو غير ساشي كو ديك الساعه كنستعملوا لي كيمي. دونك déclaration et affectation هي هادشي اللي درت معكم لحد الان. En langage C, la déclaration du variable est l'action de demander à la machine de réserver un espace mémoire pour stocker une variable. Il suit la syntaxe suivante. Donc, j'attends le type. Donc, les types, je vais rappeler. Donc, on a le type int. Donc, c'est l'ensemble Z. Donc, les nombres, un emplacement qui est de type int, c'est un emplacement. Et on a le nombre qui est Z. On dirait des opérations qui sont Z. Plus, moins, multiplier, diviser, module. On a le type float. Donc, pour un contenu qui se veut être dans l'ensemble R, réel, on a le type bool, BO, 2L. Il y a vrai, faux, ou et ou non. On a le type char. Donc, allez, انتم والله ديال هادشي on a int, z, float, r, bool, vrai, faux et ou non, char. les caractères. اي حاجه عندك في داك الكلافي العادي. هادشي اللي شفنا دونك لحد الان. دابا غادي نديرو واحد لا ديفيرونس entre déclaration et affectation. دابا غادي نحل لي دي او. دونك كتسمحوا لي je vais basculer من le fenêtre. Je vais arrêter de présenter. Pardon. Donc là je ممكن accepter ça. Oui oui. D'accord, سمحوا لي. ماشي سي بون كان accepter. حتى هما تعطلوا اصلا يجيو في الوقت. تسمحوا لي فيت فين نقاد واحد اللعيبات. D'accord, on va présenter d'abord. Donc voilà. باش نشوف واش كيبان لكم. راه كيبان لكم واحد الكورسور تما. دونك هنا كنستعمل لي فيزيو ستوديو كود بوغ كودي. نتوما في الغالب تكون كتخدموا بكود بلوك. الا كان عندكم ان بروبليم باش تانستاليو كود بلوك ولا شي حاجه خليوها حتى من بعد. مي غير تبعوا معايا دابا غنبدا نكودي اون جينيرال.
données en général. هذا c'est un fichier .c يعني واحد fichier .c اللي خاوي ما فيه حتى حاجه وغادي نبدا نكتب فيه يعني داكشي اللي قلنا لكم بي سي راه خصك توصل ليه لي انستركسيون و اترافير ان لونغاج وهنا اللونغاج اللي غنستعمل هو لو لونغاج سي وقبل ما نبدا نعطيه لي انستركسيون غادي ندير واحد لي انستركسيون اللي كي سون دو باز بحال قلت واحد لا كونفيغوراسيون اللي غديرها في الاول و سي با غاف ما تفهموهاش دابا اول حاجه هي انكلود std io.h هاد لاكسيون هادي سا فو دير انكلور واحد لا بيبليوتيك اللي فيها واحد الكود اللي مكتوب بشحال هادي سي وديجا مكومبيلي واجد فيه دي فونكسيون اللي تستعملو اون غرو هو هذا في لو جارغون هاد الكونفيغوراسيون هادي كتسمى لي instructions de préprocesseur déjà بحال هكا les directives voilà les directives de préprocesseur même تبقى تفهم donc ou après on crée la fonction main تنشوفوا les fonctions بعد en détail mais sachez que la fonction main هي اول حاجه كيبدا بها l'exécution وكيف ما سميتها c'est la fonction principale تما غدير le bout de code اللي vraiment organiser le déroulement ديال كاع les instructions اللي غدير داكشي اللي بغيتي توصل ليه غديرو في المين هنا غادي تو سامبلومون غنبدا بداكشي اللي وريتكم قبيل دونك غادي نديكلاري ندير لا ديكلاراسيون كما قلنا هي هادي ما عرفتش واش كيبان لكم مزيان هكا ولا نزومي شويه فوالا جو بونس هكا فوالا دابا ملي كريت هاد السطر هذا صافي دير عندي واحد لومبلاسمون في الميموار اللي سميتو خاوي ونقدر نحط فيه غير كيلكو شوز اللي كاينه في التعريف ديال اي هي الكونتوني خصو يكون واحد لو نومبر اونتي ناتوريل بوزيتيف ولا نيجاتيف كاين في لونسومبل زد لي زوبيراسيون اللي تقدر دير هما الخمسه اللي ديفيني دونك سوا اون بو افيكتي كيف ما قلنا مثلا خمسه ديريكتومون بحال هكايا سوا بلو رابيدمون مع انك تديكلاري دير لي انت ايغالاسيون deux بحال انا جو بريفير فير كوم سا حيت سي بلو رابيد غندير لا ميم شوز بور بي دونك بي باغ اكزومبل نحط فيه 3 دونك فوالا هنا عندنا جوج ديال لي فاريابل دو تيب انت نقدر نخدم بهم لي زوبيراسيون اللي بغيت دونك باغ اكزومبل بغيت ندير لا سوم ديالهم ا بلس بي بوان فيرغول remarque كتلاحظوا بان كل سطر تنسالي بوان فيرغول علاش حيت لورديناتور ما سي با وقتاش كتبدا اون انستركسيون وقتاش كتسالي دونك اشاك فوا كندير اون انستركسيون باغ اكزومبل هنايا جمعت لافيكتاسيون ديكلاراسيون جمعتهم بجوجهم في سطر واحد يعني جمعتهم في انستركسيون وحده اون فوا كتساليها خصك دير بوان فيرغول سينو يعطيك اون ايرور هو ما تيعرفش وقتاش شي حاجه كتبدا وقتاش كتسالي خصك توريها ليه ماشي علاش كاينه لا سانتاكس غير بوغ لورغانيزي هو باش يعرف شنو كاين هاد السطر هذا عطاك او افيكت عليها 5 هاد السطر هذا عطاك بي افيكت عليها 3 وهاد السطر دار لاديسيون ديالهم لاديسيون انت ما غاديش تبان ليك ما تبانش ليك لاديسيون حيت ما دارها لداخل صايبات لوبيراسيون لداخل انت ما بانش ليك نقدروا نديروا لا ديفيرونس ديالهم نقدروا نديروا لا مولتيبليكاسيون ديالهم نقدروا نديروا لا ديفيزيون ديالهم ونقدروا نديروا لو ريست هنا غادي نكونوا باركورينا كاع لي زوبيراسيون بوسيبل لو ريست باردون دونك سي بورسونتاج هنا نقدروا نديروا كاع لي زوبيراسيون بوسيبل اللي كاينين في لونسومبل ديال لي انت دابا غندير اول حاجه اللي كنت وريتكم ديجا هي انك تنستوكيو هادشي في دي فاريابل باغ اكزومبل غنكريو واحد لا فاريابل بور لا سوم دونك سوم غنكريو واحد لا فاريابل pour la différence, donc diff, int diff, on crée une variable pour le quotient, int quotient, on crée une variable pour le reste, int reste. وهنا غادي نستعملوا لافيكتاسيون كيف ما وريتكم باش هاد لا سوم نحطوها نافيكتيوها لواحد لا فاريابل غنجيو نديرو سوم ريسوا رابليفو كتبدا لوبيراسيون ا دروات عاد كتستوكا في لوندروا اللي كاين ا غوش لا ميم شوز هنايا دير لوبيراسيون تدار ا دروات وكتستوكا في داكشي اللي كاين ا غوش
اسمحوا لي نأكسبتي بنادم سي بون. A multiplié par B غادي دار لوبيراسيون ملي غنكتب هذا الشيء. دونك A خصني نزيد واحد int multi ودير ملتيبليكاسيون multi غتستوكا فيها A fois B quotient. Bien sûr هنا le quotient غادي يكون entier ou reste. La même chose, le reste c'est entier. علاش حيت les deux A et B بجوجهم int كما كتلاحظ هنا ندوزو شويه. دونك فوالا هذا الا اكزيكوتيت هذا البروغرام هذا ما فوالا ملي كيدير بحال هكا صافي دير ما عطا والو. حيت علاش هذا الشيء اللي كيبان لك هنايا هو كتسمى اس تي دي اوت يعني ستاندرد اوتبوت. بيسكو انت ما افيشيتي حتى حاجه هادو كاملين واحد لي زوبيراسيون اللي كيداروا هادو كاملين دي زوبيراسيون اللي غيداروا داخليا وانت ما غاديش يبانوا لك. باش يبانوا لك غادي نستعملوا واحد لا فونكسيون. الا عقلتوا على لي ديريكتيف دو بري بروسيسور كاينين سي اون بيبليوتيك يعني بيبليوتيك فيها بزاف ديال لي فونكسيون وكل فونكسيون elle est déjà compilée prêt à être utilisée. ما بين هاد لي فونكسيون اللي كاينين في هاد اس تي دي اي بوان اش كاين وحده اللي نستعملوا لافيشاج. دونك هنا غادي نافيشي هاد لي ريزولتا هادو و سي با غاف. دونك غير قبلوا هادشي اللي غندير دابا غادي نديتايو كيفاش كتخدم هاد لا فونكسيون بدا. فوالا دابا ملي درت بحال هكا ما ديروش على هاد الخبر اللي جندير اللي بغيتكم تعرفوا لحد الان. هنا غندير ان كومونتير سي كيلكو شوز اللي غير كديرها انت وغيكسبليكي مثلا شي حاجه اللي ما كيديش عليها هو في الاكزيكيوشن. هنا شنو درت في هاد ستار افيشي لو كونتوني دو سوم. هنا افيشي لو كونتوني دو مولتي فاريابل يعني الكونتوني ديال لا فاريابل مولتي. هنا دو ديف هنا ديال كوسيون وهنا ديال غاست. بيان سور الا لاحظتوا لافيشاج اوبيراسيون لافيشاج درتها حتى ابخي افيكتاسيون. الا درت افيشي هنا قبل دونك الا جمعت هادشي كامل ودرتو هنا راه ما يعطيكش لي ريزولتا اللي كاينين هنايا. يعطيك كيلكو شوز فاش قبل لافيكتاسيون. دونك يعطيك شي حاجه اللي الياتوار ما عرفتش شنو كاين تما. دونك غادي نجربوا هادشي كامل باش يبان لكم شنو كنقول. علاش حيت الكومبيلاسيون لاكسيون دو ترادوير هادشي اون كيلكو شوز ديكزيكوتابل كتمشي من الفوق حتى لتحت. يعني كتبدا لي زانستركسيون كيف ما هما غتبدا هذه الاولى من بعد هذه من بعد هذه من بعد هذه من بعد هذه وملي غيوصل لهنا غيكون مازال ما افيكتاسيون مو ديفينيتيف كوسيون غاز. دونك ملي غادي تافيشي هنايا في هاد ليطاب هادي يعطيك كيلكو شوز دالياتوار. داكشي علاش كنافيشيو حتى ابخي لافيكتاسيون سي لوجيك. دونك حنا نكزيكوتيو هادشي نشوفو شنو يعطينا ساشون كو هي 5 و بي هي 3. فوالا دونك اول حاجه هي لا سوم 5 بلس 3 هاي 5 بلس 3 هي 8. 5 moins 3 après درنا لا مولتيبليكاسيون. La seconde chose à être affichée, c'est multi. Donc, multi est A fois B. Donc, 5 fois 3, il y a 15. Après la différence, donc, comme ça, on a fait il y a juge. Après le quotient, كيف ما قلت لكم داكشي كيمشي تبعوه هو هذا كيف ما مكتوب. دونك الصوم ديال الاولى ملتي هي لا فار ديال كوسيون. كوسيون اللي هي لا ديفيزيون. دونك ا سور بي بيان سور لو كوسيون هو واحد. 1 فوا 3 يعطيك 5 ديفيزي بار 3 تعطيك واحد في الكوسيون وتعطيك جوج في لو ريست اللي هو كاين. دونك هاد ليكزومبل الا فهمتو راه صافي دير فهمتو هاد الان كلشي اللي درنا. بيان سور ما خصكمش تفهموا برينت اف كيفاش كتخدم حيت مازال ما شرحتهاش. نعرفوا بان هاد الان
عفوا لحد الان راه هادشي اللي درت لحد الان صا باس. الا ما كانوش دي كيسيون اون بو افونسي. عندكم شي سؤال هكا؟ داكور دونك يا با دو كيسيون. غنرجع شويه لي سلايد. ندير فيت في الميناج وانا معاكم. يوسف وي سيبو بلي عندي واحد الكيسيون. عافاك ها مثلا dans un exercice هي مثلا quand on veut déclarer un variable. هي Pour moi, je ne sais pas le type que je dois l'affecter à ce variable. فهمتي؟ يعني surtout par exemple في quelques exercices انا كتجبرني مثلا كنعمل تيب فلوت والبروف كيعطيه دابل. فهمتيني؟ يعني ما كنعرفش انا كنكون كنقرا التمرين ما كنعرفش انا يعني هذاك كيبان لي مثلا انا نقدر نعطي لذاك الفاريابل تيب انت ولا ومثلا في ليكزارسيس كنجبر البروف كيعطيه تيب فلوت ولا دابل ولا. فهمتيني؟ لا فهمتك. دونك ديجا كاين واحد الحاجه خصك ديرها في بالك. الا درتي دابل ولا فلوت جوج ما يخدموا، ما يعطيكش ايرور. يمكن لو غادي يكون مختلف شويه على ود فلوت ودابل. الفرق بيناتهم ماشي في اصلا لو تيب مي في لا بريسيزيون. جوجهم راه كاينين في ار. اما وقتاش كيستعمل فلوت وقتاش كيستعمل دابل نعطيك مثال. دونك خصني نرجع صبر ما خليك معايا. نعطيك اكزومبل التي تتبان واضح. مثلا ا اكس كاري زائد بي اكس زائد سي. هنا لحد الان اي فاريابل تستعمل هذا الشيء اللي كتبت دونك سوا ا سوا اكس سوا بي سوا سي كلهم تعطيهم اناتيف. الو الو اللي سولات وهي سلام بون مشات. وي وي يوسف انا معاك. سي با غاف سي با غاف. قولي لي اناتيف تستعمل. نستعملوا فلوت. لا تستعملهم كلهم دي ان. كلهم كاملين. باغ اكزومبل دو اكس كاري زائد اكس زائد واحد يساوي زيرو. دي معادله. ديك الساعه الا كان غيستعمل ان نومبر غيال ديك الساعه ما عندكش باش تعرف انت غيكتبها لك في لا كيسيون هذه في الاول. مي شنو هي لانديس اللي غادي يخليك انك تستعملي فلوت ولا لا. يعني دوز مثلا ديري الدلتا لحد الان دلتا حتى هو غادي تستعملي انت. ما كاين حتى حاجه اللي غادي تدفعك انك تستعملي فلوت. مي غتوصلي لي ريزولتا باغ اكزومبل الريزولتا ديرو بواحد لا فاريابل ديك الساعه يبان لك واحد الحوايج. ندير دلتا ديجا غير تبان لك لا غاسين اوتوماتيك ما خصكش تفكر. ملي تبان لك لا غاسين راك تخدم في ار. لا غاسين ما كايناش في لا غاسين تعطيك واحد النومبر اللي لي كاري اونتي غيعطيك واحد الحاجه بالفاصله. دونك ملي تبان لك لا غاسين وديفيزيون بدا تفكر ديك الساعه واش تحتاج فلوت ولا لا. وحاجه اخرى مثلا كتخدم تريغونومتري كوسينوس سينوس ديك الساعه لا ميم شوز او لا كونجون. ديك الساعه ملي يبانوا لك دوك لي فونكسيون داخلين فكر في فلوت. دونك لي زانديس اللي عندك باش تعرف وقتاش غادي تخدم فلوت هما بحال هكا نغاسين ديفيزيون ارك طونجونت لي فونكسيون تريغونومتريك كوسينوس. ملي كدير الالان هاد لي فونكسيون ماتيماتيك كاملين كيخدموا في ار. في لونسومبل ديالهم ديال التعريف راه كاين في ار. الا جيتي دير الان
راه كتمشي في وهذا الشيء علاش تفكر انك تخدم فلوس فهمتي هنا ا اكس كاري زائد بي اكس زائد سي سوبوزون ديال كاملين سي دي انت في الاول يعني تخدم غير دي انت دونك ا و بي و سي عندك انت دلتا حتى هو غيبقى في لي زوبيراسيون حيت انا يعطيوك انت مي اون فوا تبدا تخدم بموان بي موان سي دي دلتا سور دوزا سيغمون العدد اللي يتعطى لك غيكون فيه فاصله وديك الساعه تي اوبليجي ان اكس 1 اكس 2 لي ريزولطا ديال ليكواسيون غادي تستعمل فلوس سينو ما تعطيكش الريزولطا مقاد فهمتي غادي تهم لي الفاصله دير لك دير لك سا ديفيزيون اونتير غاسين ما غاديش تخدم لك اصلا حيت اس كيو ار تي واحد لا فونكسيون كاينه في السي وفي لونطري كتسنى منك انك تعطيها فلوس دونك ضروري تخدم بدا فلوس صافا اه وي مزيان وي صافا ميرسي صافي ما عقل عليا هاد لي زانديس هادو داكور نخليها دونك ديكلاراسيون افيكتاسيون سي بون دونك هادشي درناه نقدر نكليريو هادشي هنا نقدروا نزيدوا سلايد اللي من بعد زين هنا غادي نحاولوا نديفينيو دونك لحد الان ني تهنينا من لي فاريابل و لي اوبيراسيون ديالهم وشنو هما ملي عندنا هاد لي زانغريديون في دماغنا غندوزو لوطخ بارتي اللي هي ليكتور اكريتور وغنساليو غنساليو هنايا الحصه ما نشارجيكمش بزاف ما يجيش نيت لونجسترمون طويل غندوي على دو فونكسيون كاينين في دوك لي ديريكتيف دو بري بروسيسور دونك الا عقلتو في الكود ديالنا كان اول ستاب هي الديريكتيف دو بري بروسيسور كما قلت لكم هو هذا هاشتاغ دونك الجي ار 3 دونك هاد الدياز بليتو دياز باش ديروه على سي الجي ار 3 انكلود pour dire inclure هذه واحد لا كوموند اللي ما تحتاجها حتى ليكزيكيوشن حتى تاكزيكوتي اس تي دي ايو بوان اش هنا غادي نشرحو مزيان هادي شنو كتعني هادي ça veut dire inclure واحد لو فيشي دونك بوان اش l'extension ديالو بوان اش ça veut dire a c'est pour dire header header واحد لو تيب دو فيشي on va le définir ملي غنوصلو ملي غنوصلو لي فونكسيون الشابيتر ديال لي فونكسيون فيه فوالا لي شابيتر ديال لي فونكسيون فيه هاد بوان اش فيه لو بروتوتيب ديال كيلكو فونكسيون غنقولوا بان كاينين سيت بيبليوتيك اللي فيها دي فونكسيون واجدين وما بين هاد لي فونكسيون غادي نديفينيو دابا جوج ديال لي فونكسيون وحده كتقدر دير لينا لا ليكتور وحده كدير لينا ليكريتور غتقولوا لي شنو هي هاد ليكتور شنو هي هاد ليكريتور غنحاول نشرحها لك مي ديجا نتفقوا لحد الان ان هاد لا بروميير لين كتمكنك انك تستعمل واحد لي فونكسيون وحده بهم كدير لا ليكتور والاخرى ليكريتور دونك لا ليكتور اول حاجه تقول لك القرايه وي ولكن شكون تيقرا هنا باش ما تبقاش يوقع الكونفوزيون بعد عرف بان خصك تشوف دو بوين دو فيو ماشين بي سي هو اللي تيقرا هو اللي كيدير لا ليكتور شنو هي تيقرا هي كنعطيه انا لوتيليزاتور واحد لانفورماسيون باش نعطيه انا انفورماسيون الطريقه باش كنكومونيكي بها معاه هي الكلافي لحد الان فاش كنبروغرامي كنطابي في الكلافي ملي كنكتب ليه واحد لانفورماسيون في الكلافي هو تيقراها صافي شنو كيشدها كيشوفها تيفهمها وكيستوكيها عنده في لا ميموار تيحفظها بحال تنكتب لك انا 3 ملي كتقرا انت بعينيك 3 راه كتحطها في لا ميموار ديالك كنقول لك شنو قريتي غتقول لي 3 تبقى عاقل عليها لا ميم شوز سي اكزاكتومون هادشي اللي غيدير لا فونكسيون كي فا بيرميتر دو لير يعني باش نقول ليه قرا هادشي اللي نكتب لك سميتها سكان ولا كيسكانيها
اون دوطخ بارتي اللي هو كيبغي يهضر، هو كيبغي يعبر كيكتب عنده واحد لا فونكسيون اللي غادي تافيشي شي حاجه عنده في لا ميموار. يعني بغا يقول لك مثلا الكونتوني ديال شي فاريابل، يعني شي بلاصه في لا ميموار يقول لك شنو فيها، يكتبها لك، يوريها لك، يافيشها لك في l'écran. والعكس ديال سكاني هي امبريمي، الا جبنا بوين دو في امبريمي. وامبريمي بالونجلي هي برينت، وتزيد عليها اف. هادو هذه هي السميه ديالهم. وبيان سور هادو سو سون دي فونكسيون. لي فونكسيون عندهم واحد لي زارغيومون، بحال قلتي اون فونكسيون ا دو فاريابل. دونك عندنا واحد لا بروميير فاريابل هنا، عندنا واحد لا فاريابل هنا، ما شغلناش دابا شنو هادشي. عندنا واحد لا فاريابل هنا. دونك هذا هو الفورما ديالهم. دونك غادي بوغ لير غنستعملو سكان اف، بوغ اكريغ غنستعملو برينت. عندنا عندنا بجوجهم كيستعملوا جوج ديال لي فاريابل باش يقدروا يخدموا. ملي كتسالي بيان سور كتسالي بوين فيرغول. دابا نحاولوا نديفينيو شنو هما هاد لي دو زارغيومون اللي تستعطيو. باغ اكزومبل بغينا نستعملوا هاد لي فونكسيون هادو بور لي زيكسبلواتي، سا فو دير ليكتور. دونك بور لير اون اونتري. بور لير اون اونتري شنو كندير؟ كنستعملوا بيان سور سكان اف. الكومبيسي ما تيعرف والو، خصك تقول ليه وي راه غادي تقرا داكشي اللي مكتوب وتوريه البلاصه فين غيسبوكي وشنو هو لو تيب ديال داكشي. دونك لو بروميير، دونك لا بروميير فاريابل، le premier argument اللي غتعطيه هو لو تيب. دونك كتقول ليه شنو هو لو كونتوني، شنو هو لو تيب ديال الكونتوني اللي غادي تحط تما. ولي تيب راه شفناهم. دونك عندنا انت، عندنا بول، عندنا فلوت، عندنا شار. هاد الان هادو اللي شفنا هاد الربعه اللي نخدموا بهم. وعندنا بيان سور لادريس. هنا تكتب ليه لادريس راه هو شكون كيفاش كنرمزوا ليها في السي. دونك غنديطايو شويه هاد القضيه ديال لو تيب، حيت ما غاديش نجيو نكتب ليه انت. لا، بور سكان اف كتخدم بواحد الطريقه اخرى، واحد لي زابريفياسيون. دونك ساشون كو هاد لو تيب كيف ما قلت لكم il sera noté d'une façon spéciale. يعني كل تيب عنده واحد الترجمه ديالو بحال واحد لو كود. باغ اكزومبل فور انت لو كود ديالو هو بورسونتاج دي. فلوت الكود ديالو هو بورسونتاج اف. دبل بورسونتاج ال اف. شار بورسونتاج سي. لي شين دو كاركتير يستعمل بورسونتاج اس اكسيتيرا اكسيتيرا. راه كاينين شي 600 اخرين. المهم دابا لحد الان نعقلوا على بورسونتاج دي، بورسونتاج اف، ولا بورسونتاج سي. صافي هادو هما اللي نعقلوا عليهم كاع. ودابا نخدم معكم غير بورسونتاج دي بور دير. دونك الا بغينا نعبروا نيت على هذا لوتي، سيبوزون بغينا نعطيو في لونطري ان نومبر اونتي ناتوريل. دونك هو باش تكتب ليه بورسونتاج دي. هنا غادي يعرف بان داكشي اللي غيقرا ملي غيستوكي اون ايطون ان انت فيرغول. ابخي تقول ليه لادريس. بيان سور خصك ديكلاري واحد لا فاريابل، يعني واحد البلاصه فين يستوكي داكشي اللي كتبتي انت. دونك سيبوزون راه ديكلارينا قبل نسكان واحد لا فاريابل ا اللي بيان سور خصها تكون دو ميم تيب اللي قلتي ليه هنا. دونك بورسونتاج دي خصها تكون، دونك كيتسنى منك ان لومبلاسمون يكون دو تيب انت. الا ما عطيتيش ان لومبلاسمون دو تيب انت يعطيك اون ايرور. هنا تعطيه لادريس. الا عقلتو كنت قلت لكم في لي كاركتيرستيك ديال لون فاريابل باش نرمزو في لونغ سي على لادريس راه او كوميرسيال. دونك لا لا مشكله. المهم هذه او كوميرسيال، واخا ما كنعرفش نصمها مي هي هادي او كوميرسيال ا. هاد السطر هذا تيقول ليه داكشي اللي يكون مكتوب في الكلافي غادي تستوكيه، غادي تستوكيه في لومبلاسمون ا، غتستوكيه في لومبلاسمون ا، وغيكون دو تيب انت. دونك خصك تقول ليه لو تيب اللي بغيتي وفين. اون باراليل الا بغيتي افيشي الكونتوني اللي كاين ديك الساعه غادي تخدم ببرينت اف. والفرق بين برينت اف و سكان اف راه ils sont très semblables. déjà في la première partie c'est la même chose. دونك هنا كتعطي غير لو تيب. la seconde partie فين كيولي الفرق؟ بلاصه ما تعطيه لادريس غتعطيه لو نون. دونك الا درنا الا بقينا هادشي على ا، لو تيب ديال بيان سور لو تيب هنا تعطيه لو تيب ديال داكشي، لو تيب دو سو كون فو افيشي. ça c'est le type de ce qu'on veut afficher ou écrire. Ce qu'on veut afficher.
هنا إلا بغيتي هو لو تيب de ce qu'on veut lire, le scanner, ce qu'on veut lire. Voilà, d'accord? Donc, pour ce qu'on veut afficher, la même chose. Donc, entre guillemets, pourcentage de, puisque A, c'est un H. C'était entre guillemets, pourcentage de, virgule, le nom. A. printf عندها واحد لي زوتر اوبسيون اللي نقدروا نديرو في هاد البلاصه ديال لو تيب. هنا كتعطيه لو فورما اللي غيخرج لك في الريزولتا. الا بغينا مثلا هذه غادي نشرحها لكم دوزيام فوا في لابليكاسيون. غادي نحل البروغرام ونوريكم كيفاش كنديرها. دونك الا بغينا مثلا ديك الكونتوني ديال اي تافيشا وموراه يكون اسباس، راه غدير بورسونتاج دي هنا غدير اسباس بالكلافي وعاد تحل تسد لي كيمي. الا بغينا مثلا يرجع للستار يافيشي لك او يرجع للستار، ديك الساعه غادي تكتب ليه عاوتاني لا ميم شوز وبورسونتاج دي غتزيد عليها واحد الرمز، وداك الرمز هو لو كاركتير كيبدا رجوع الى السطر. وباش ديرها غدير بورسونتاج دي وجوست ابري لاصقه معاه اونتي سلاش كديرها بالت جي ار وكتسد لي كيمي. هنا صافي شنو افيش هاد البلاصه هادي غادي دير فيها الكونتوني ديال هنا يكون الكونتوني ديالها. موراها يدار واحد الغوتور على لين. الا ما درتيهاش داكشي اللي غيجي من بعد داكشي اللي كيتافيش من بعد في ليكرون غيجي ملاصق مع الكونتوني ديالك. انا غادي في ليكزومبل يبان لكم هادشي كامل سي با غاف نشدوها. دونك غنحاول ندير هادشي. دونك غنحاول ندير هادشي في فوالا هادشي اللي مشروح نيت في ليسلايد. دونك غندير ليكزومبل باش نكلاريفي لكم مزيان هادشي، ومورا ليكزومبل ديك الساعه ناخذ لي كيسيون ديالكم. دونك نمسح هادشي كامل. دونك نعاود دونك اون فا ديكلاري واحد لا فاريابل هذه هي اول حاجه. دونك اون امبلاسمون في لا ميموار اللي عندي دونك نقدر نخدم به. دونك اول حاجه غادي ندير عندي لا ليكتور. دونك داكشي اللي غنكتب انا في الكلافي من بعد في الاكزيكيوشن غادي تستوكا في واحد البلاصه، وهذاك الشيء اللي غنكتب غيكون دو تيب انت. علاش؟ على ود البورسونتاج ديال. وهنا غادي نقول ليه في اين بلاصه يستوكي ليا داكشي اللي هي او كوميرسيال ا. دونك لادريس دو ا غنمشي ل ا وغتستوكي فيها داكشي اللي غنكتب لك انا في الكلافي. كنت اف ابخي داكشي اللي كتبت انا بغيت نشوف فريمون واش فري داكشي اللي كتبت هو اللي تستوكا في ا. دونك باش نعرف غادي نقول ليه افيشي ليا داكشي اللي كاين في ا. ولا سانتاكس هي هذه لا ميم شوز بويسكو ا سي ان انت. لا بروميير بارتي غتكون سيميلار لسكان ا، ولكن لا دوزيام تكون مختلفه. بلاصه ما تعطيه لادريس غتعطيه لو نون. غنشوفوا دابا شنو يوقع الا بلا ما ندير اسباس بلا ما ندير داكشي اللي شرحت من بعد. مي او موان نشوفوا شنو غيوقع. دونك ديجا في ليكزيكسيون غيتعطى لي واحد الكورسور، يعني مازال ما تسالاتش ليكزيكسيون كاين داك الخوا صافي كيتسنى منك انك تكتب شي حاجه. سيبوزون بغيت نعطيه هاد لا فالور 25478 ندير لي اونتر غادي افيشي ليا 125478 اون سورتي. دونك هاد ليكرون ديال لافيشاج اللي كتشوفوا هنا راه بحالو يكون عندكم في كود بلوك بلا ما ديو على هاد الكتابه اللي كاينه هنا. سي با امبورطون نتوما شدوا غير هاد الريزولتا اللي كتشوفوا هنا. خصكم ديروا واحد لا ديفيرونس ما بين داك 25478 الاول والثاني. الاولاني راه داكشي اللي كتبت انا في الكلافي، الثاني هو داكشي اللي تافيشا. سيبوزون بغيت مثلا واحد لو ميساج يبان قبل من هذا باش فريمون ديفيرونسي بيناتهم. دونك سو كو نزيد واحد لو ميساج سو كو vous avez écrit وندير دو بوين
هادشي اللي هادشي باش يبان لك. دونك فوالا ملي غادي دير هادشي غيبان لو ميساج ديالك عاد تبان لا فالور. الا درتي اسباس هنا لي دو بوين هادو غادي ما غيكونوش مناسقين مع لا فالور ديال ا، سينو الا حيدتيه غيكونوا مناسقين. داكشي اللي قلت لكم، هاد لابارتي اللي كاينه هنا سي فريمون لو فورما. هاد لو فورما غادي هو اللي غادي يخرج في لاسورتي، وهاد البورسونتاج دي اللي كاينه هنا غادي تمشي تشوف شنو كاين هنا وتاخذ الكونتوني ديالها. هكا كيخدم. حيت الا من بعد غادي نشوفوا نقدروا افيشيو بليزيور فاريابل، يعني دير بزاف ديال لي بورسونتاج دي، وكل بورسونتاج دي يكون ريلاتيف لواحد لا فاريابل كاينه هنا. دابا نوريها لكم، دابا نزيد دي فاريابل ونافيشي بليزيور كونتوني. من بعد نبداو بالمونطري. مثلا ندير كولباج. دونك هاد اللعيبه اللي وقعت هنا على هاد لاكس، شدوا لي لاكس نساو بوين. Voilà, donc on a une découpage. Donc, ce que vous avez écrit, le point 13. غنزيد اسباس باش يبان لكم بان اي حاجه كدير هنا راه كتنفلونسي في الريزولتا. دابا ملي غندير اسباس شد زاد هاد الاسباس هذا قبيل ما كانش. علاش شفتو هنا؟ داكور سي كلير. دونك فعلا داكشي اللي درت بسكان اف راه هو اللي خرج ليا من بعد برينت اف. الا ما درتش برينت اف شنو غيوقع؟ ما غاديش يتافيشا ليا الكونتوني ديال ا، كنت كنافيشي غراس. ماشي ملي غنكزيكوتي دابا درت 13 ماشي هذا شنو هو؟ ما عرفتش شنو وقع. دابا ما عرفتش نكمل باقي مشكل. واخا نخرج فيشي جديد. فوالا دونك هنا غادي بيان سور مازال ما تسالاتش ليكزيكسيون، تسنى منك انك تلبي الطلب ديال سكان اف هو تشوف شي حاجه في ليكرون 1 2 5 4 ويتسالى. دونك ملي كيعطيك هاد لا لين تنبيو راه تسالى وما تافيشاش ليك 1 2 5. سوني كو لو فيت دو فير برينت اف غادي يقدر يعطيك لا فالور ديال داكشي اللي كتبت. دابا الا كتبت 1 2 5 4 ما عرفتش ما غنبدلو البلاصه كاع. فوالا دابا ملي كدير 12 غيعاود يعطيك. جو بونس كلير لحد 1 بوغ برينت اف وسكان اف. غنحاول نزيد دابا دي بتي تروك بوغ بلوس كلاريفي. مثلا عطيتها في الاول لا فالور 2. دونك الا درت برينت اف قبل سكان اف شوف شنو غيوقع. اول حاجه تافيشا لك 2 ومن بعد يكون عندك واحد الكورسور مازال ما تنساش الناس هذا ليكزيكيوشن. دونك داك الكورسور كتسنى مازال منك انك تكتب شي حاجه وديك الحاجه تجيك خايبه بحال هكا لاصقه في ديك الجوج. هنا كتبت 25. دونك باش يبان هذا الشيء نزيد واحد برينت اف اخر. دونك مزيان تبقاو تلعبوا بحال هكا تفهموا مزيان داكشي اللي كيوقع. دونك ليكزيكسيون كتمشي من الفوق حتى لتحت. دونك اول حاجه تافيشات لا فالور انيسيال اللي هي 2، يعني هادشي قبل ما تكتب. ابخي ملي كتبت 25 ها هي عاد تافيشات الاخر غاس هاد البرينت اف اللي كاين هنا. وباش ما يكونش عندنا هادشي ملاصق نقدو او اما نديرو اسباس بحال هكا. نزلت هاد الاسباس دابا هنا هانتوما لاحظوا من اكزيكوتي انت شي 2 دارت ودار واحد لاسباس. دابا ملي دير 25 غيبان لك الفرق بيناتهم. الا بغينا داكشي يجي في سطر اخر هي ديك اونتي سلاش ان اللي كنديرو. دونك باش دير اونتي سلاش ان غدير الت تورك على الت جي ار وتزيد مع 8
8 اللي عندك الفوق و الجي ار 8 تعطيك اونتي سلاش ابخي تكتب ان وهذا لو كاركتير هذا كيرمز ان رجوع الى السطر الى اكزيكوتيت 1 2 والكورسور غيجيك هنايا يرجع للسطر دير 25 بوينت اف غادي تافيشي لك 25 دونك لا نوفيل اللي جات لا نوفيل فالور دو ان اللي جات ستاند اف دونك عطيتي لا فالور انيسيال اللي كنتي افيكتي ليها افون اكزيكوسيون افيشيتيها هنايا ابخي قريتي واحد الحاجه في ليكرون tu l'as affecté donc ou affiché la nouvelle valeur donc ديك الجوج اللي كانت A elle a été écrasée par داكشي اللي كتبتي par le 25 elle a été affichée دابا بغيت نوريكم واحد لو كا ديال plusieurs variables نبداو غير بجوج donc supposons عندي une variable A فيها 3 فيها une variable B فيها 5 بغيت نسكانيهم بجوجهم en même temps بلا ما ندير جوج لي سكان اف كل وحده فيها A وحده فيها B نقدر نديرهم في سطر واحد سكان اف وحده فيه و ابخي كدير لا سانتاكس هي هذيك كدير جوج ديال لي بورسونتاج تقدر ديرهم لاصقين تقدر دير اسباس بيناتهم مزيان دير اسباس باش يكون فيزيبل بالنسبه للبيسي راه بحال ودير لادريس ديال بي من بعدا وما بين كل فاريابل وفاريابل غادي دير فيرغول بيان سور سوبوزون عندك بزاف ديال فاريابل 4 مثلا غدير الاولى هنا تزيد الثانيه مثلا راه بحال هكا لا ريغل اللي خصك تعرف في هادشي هو ان هاد البورسونتاج ديال الاول يعني اول حاجه تكتب في ليكرون غادي تستوكا في اول فاريابل عندك هنا يعني البورسونتاج ديال هذا الاول اللي كاين هنا اللي غولاتيف لهاد لادريس اللي كاين هنا وهاد الثاني اللي هنا اللي غولاتيف لهاد لادريس اللي كاين هنا والثالث لهذا والرابع لهذا يعني كل حاجه في بلاصتها دونك نحاولوا نحطو شنو سبعه هذا فهمتنا ابخي دونك خصنا غير جوج باسكو عندنا جوج شنو ابخي نديرو نفس الحاجه ونافيشيو لو ريزولتا يعني افيكتيت او بي باش يبان لكم بان سكان اف غادي تكرازي الكونتوني ديال داكشي اللي كان قبل شنو ما كان في بلاصه بيان سور انا كدير لادريس كتعطي لهم ا فيرغول بي وباش يكون داكشي ناضي درت اسباس بيناتهم قلت الا ما درتش اسباس غيجيو ملاصقين لي فالور ديال او بي يجيو ملاصقين بيان سور اول فالور غتبان بحال سكان اف اول فالور غتبان لك هنا هي لا فالور اللي كاينه في ا حيت هي الاولى كاينه هنا ولا دوزيام تمشي للثانيه اللي هي لا بروميير فالور ديال تبان هي ا ولا دوزيام هي دونك الا اكزيكوتي الا درنا ليكزيكوسيون ديالشي غيتعطاك واحد لو كورسور وغيتسنى منك غيتعطاك واحد الكورسور وغيتسنى منك انك تعطي واحد لي فالور دونك لا بروميير فالور غادي تمشي للبلاصه ديال ا مثلا 1500 المهم شي خربيقه بحال هكا و اسباس غتعطي لا دوزيام فالور عاوتاني شي حاجه بحال هكا هادي غادي تمشي للبي ابخي كدير اونطري دونك ملي كتعطي لي دو فالور شنو وقع فوالا دونك لا بروميير فالور اللي عطيتو هي 2547 جو سي با شنو وقع انا شي مرات كيحماق عندي هاد البيات 2547 لا بروميير فالور اللي تعطات اسباس لا دوزيام فالور ضروري خصك دير واحد الاسباس ولا واحد الغوتور على لين بيناتهم باش ديفونسي بين ا و بي و ابخي تافيشاو هنايا بيان سور باش هادشي يكون بلو كلير نقدر نديرو مثلا دي فالور باش نافيشي باش نديرو لا ديفيرونس entre ce qui a été affiché et ce qui a été écrit دابا نعاودو ليكزيكوسيون لا بروميير لين نعاودو فيها دي فالور دونك لي فالور صح هنا دارت ليكريتور à travers هاد 247 لا بروميير دارت ا لا دوزيام دارت بي وهادشي اللي بان من بعد حيت اول فالور بانت لينا هي 247 فعلا هذيك اللي كانت في ا دونك داك الكونتوني ديال ا و 8965 فعلا هي الثاني فالور اللي تحطات في بي دونك الكونتوني ديال غروسو مودو هادشي اللي هما لي بتيت تروك اللي كاينين في سكان فهمت و الا كانوا دي كيسيون سي المومون ديال سي لو مومون ديال بوزو Je suis à votre écoute. يوسف Oui.
عارفك شوف دابا تما عندنا انت ا ايتيغال 3 انت بي ايتيغال 5. دابا في اها. هذاك سكان اف بورسونتاج دي بورسونتاج دي مم. هو دابا اش غادي يقرا لنا؟ غادي يقرا لنا داك 3 ولا 5؟ فوالا مزيان اللي طرحت هذا السؤال، حيت الانتيغي ديال انني درت ديك 3 في الاول باش يبان لكم ملي كدير سكان اف كيمشي لذاك لومبلاسمون اللي فيه ا وكيكخازي داك الكونتوني. يعني انت ملي كتبتي ليه هاد 2547 غيمشي للبلاصه اللي فيها ا وغادي اكخازي داكشي اللي فيها. بيان سور ملي غيمشي لها غيلقى هاد الثلاثه هادو اللي تيدير ليه في الاول، غادي يحيدو ويحط فيه 2547. وهادشي كامل وقع قبل ما انك تافيشي. يعني ملي غادي تجي تافيشي غتلقى بان داكشي اللي كان في ا غاتيكخازا داكشي اللي دخلتي. داكشي علاش ملي درتي البورسونتاج دي ا هنايا عطاتك داكشي جديد 2547. لا ميم شوز بالنسبه للبي. اه اه بون صافي ميرسي بوكو. دوي مزيان السؤال هذا ودير خاصني تمشي. d'autres questions؟ يلاه شباب في المومون خصك ضروري تعبر على داكشي اللي في دماغك الا بغيتي تفهم شنو هما كان داكشي. دونك غير هضر عليا بقاش. اه جو ليس 3 minutes، جو ليس 3 minutes pour les questions. شنو ما وقع نقدر نبقاو ساكتين بوندون 3 minutes، ما عنديش مشكل. ابخي غنسالي بيان سور هادشي راه اونغيستري ويتعطى لكم من بعد. اون بليس كم كاين كيسيون بعدا ندير واحد لو ريكابيتولاتيف فيت فيت. نرجع للطابلو. arrêtez de présenter. دونك اون غرو شنو شفنا في هاد لا سيونس؟ دونك شفنا شنو هي اون فاريابل. لي تخوا كومبوزونت ديالها اللي هما son nom, son adresse, son contenu. هاد لو كونتوني هو بطريقه انديريكت راه هو لو تيب. اللي شفتو قال لو كور ديال الزموري يقول لكم نون ادريس تيب. مي لو كونتوني كندوي جو بريفير نهضر على كونتوني بور فيزواليزي داك البلان ديال انا لا غام سي اون ارموار و شاك فاريابل بحال قلتي واحد الجار اللي فيه واحد ليتيكيت اللي فيها سميتو ولا ادريس والوسط ديالو فيه واحد الكونتوني وداك الكونتوني كيرسبكتي لي غير. دونك هاد لو كونتوني عنده 4 لي بوسيبيليتي لحد اللي شفنا اللي هما لي تيب. دونك خصو يريسبكتي هاد لي ريغل. دونك كل مجر يقد ابغيتي سولمون ان سول تيب. ما يمكنلكش دير مجر بوليفالون غير في هاد لونغاج سي. اما في لي زوطر لونغاج عندك فليكسيبيليتي. دونك عندنا انت اللي هو لو تيب اونتي pour les nombres entiers brièvement. عندنا float pour les nombres réels. Bien sûr, entier, on a laissé en coopération plus, moins, diviser les slash, pour division entière, modulo pour multiplication. Donc, ça nous allons faire C plus عندك moins عندك division que de la slash, modulo que de la pourcentage, multiplication نجمع. réel, تا هو بحال entier غير هو 1000 plus moins ou diviser ou multiplication. ما عندوش le reste. عنده la division réelle. Les nombres passés. Après, on a char, le type caractère. Il y a les symboles imprimables ou non imprimables que le clavier. Il y a les lettres minuscules ou majuscules, les chiffres ou les symboles. Retour à la ligne, espace, et tout ce sont des caractères. Après, on a boule. Le type boule, باش تستعملو خصك تنكلودي واحد البيبليوتيك stdio.h ما كافيه. هاد واحد البيبليوتيك بوليان وحده .h شي حاجه بحال هكا. ان توكا غادي نقدروا نستعملوهم بزاف ملي نهضروا على لي كونديسيون.
نعقلوا بان فيهم vrai ou faux. Donc deux valeurs seulement. Contrairement à char qui fait le nombre limité de valeurs, ou réel ou entier, fait le nombre qui dépendait le nombre de bits. Là, même float, je pense c'est 32 bits, double c'est 64, int, alors c'est 32 bits. كاين واحد لو تيب اللي بحال الشكل ديال دبل ديال انت هو دبل ديال انت هو لونغ. لونغ كتقدر تحط فيه دي نومبر كبار من الانت، وديك الساعه تاخذ 64 بيت. دابا نشرح هذيك لي ليميت ديال كل تيب من بعد ما يعقلوا غير بعدا هادو هما لي تيب اللي كاينين بول اي ثلاثه دي زوبيراسيون اي او نو. دونك اون فوا شفنا هاد لا ديفينيسيون ديال لي فاريابل ثلاثه دي كومبوزون ديالها، خدمنا كيلكو زوبيراسيون في لونغ سي وشفنا برينت اف كيفاش كتخدم وسكان اف اللي درنا هاد الحصه. جيسبر ما نسيت والو. شفنا parmi les exemples اللي importants شنو هو لا ديفيزيون euclidienne كتساوي كي هذا مهم بزاف. ودرنا لا ديستانكسيون entre a sur b réel يعني في r float و a sur b اللي كيعطيك الكوسيون اونتيي ما فيهش الفصيله. وقلنا بان ce qui va gouverner le comportement ديال سلاش ديال لا ديفيزيون هو لو تيب ديال a et لو تيب ديال b. الا كانوا بجوجهم فلوت فلوت الا كانوا بجوجهم فلوت غتعطيك لو كوسيون غير. الا كانوا بجوجهم انت غيعطيك لو كوسيون اونتي. اي فوالا هذا هو اون غرو الريزومي ديال هاد الحصه. الا ما كانوش دي كيسيون راه اون فا ساريتي ايسي. صافي كاين دي كيسيون؟ واش بارك الله عليكم الشباب. دونك سالينا الحصه هذه. تقدروا تصيفطوا من بعد لي كيسيون ديالكم في فيسبوك ولا شي حاجه. هاني مرحبا. وصافي تهلاو في راسكم، توحشناكم. سلامه.